هون مسا شفت لك وحدة حلوة، الحقيقة مو حلوة، ضرب أخو محلوشة جد. لك فؤاد أنت businessman رفيع المستوى، يعني المفروض المصطلحات ما تطلع منك. ولك بلا رفيع بلا عريض يا زلمة، أنا زلمة ترباية سواق، يعني مصطلحاتي كلها سوقية بتعجبك. شو بدك بالحكي؟ المخلوقة الحقيقة خسة، يا لطيف شو خسة، ولو حلوة كثير، طويلة نحيفة، لابسة سكربينة حمراء اي okay، ولابسة هذا شو اسمه مانطو جلد هيك فريرة القبة وشغلة شغلة. أنا بشرفي على فكرة لو ما كان عندي شغل بدي الحق، بدي الحق دخلت على سيارتها وبدي طب فوقها. لك فؤاد انت شو قصتك؟ بحياتك ما كنت هيك. طلعت لك خلقك ما عن جد أنا آسف أخي، بس بتعرف إنك أنت واحد حقير وقليل أصل، ولك عندك هيك رفيقة خسة ضرب أخو محلوشة ما بتعرف أخوك عليها. يعني إذا أنت كنت مشغول نحن دم واحد يا زلمة، بعبي محلك أنا شباب. عن مين قصدك؟ لك شلون عن مين قصدي؟ مجنون أنت يعني؟ اللي كنت أنت وياها اليوم بالحمرا، لك حلوة كتير يا زلمة، بحياة أختك عرفنا عليها. فؤاد وطي صوتك شبك، ما بدي لينا تسمع العلاج اللي عم تحكيه. بعدين مفكر كل الناس يعني مخهم مثل مخك. أولا هي البنت مالها صاحبتي، اثنين هي وحدة إعلامية ومعروفة بالبلد وفي بيني وبينها شغل. إعلامية؟ يعني إنه شو يعني إعلامية؟ ما بتطبق مثلا؟ بتطبق إذا إعلامية، بالعكس أحلى. سألني لي. فؤاد لا don't do it حبيبي، don't do it. لا ترفع السبابة بخلقتي، كروشة بتأذيني. بعدين أنا بعرفك لما بيفنشوا فتحات مناخيرك يعني إنك عصبت بعض، أنا ما بدي إياك تعصب. تصبح على خير. تمام. شو بدي أقول لك، بكرة الصبح خلي مدامتك تحضرنا فطور راكز لأني أنا مسافر. إيه؟ تكرم عيونك أستاذ فؤاد. طالع على الشام؟ كل على دبي.